So صباح الخير، اليوم يوم الثامن من رو vlog. So اليوم عندنا اشي مميز كتير نعمله، ندرس. Wow، على فكرة أول مرة بستعمل الكاميرا الخلفية، فمش عارف وين أركز، على الكاميرا ولا على حالي. أو يمكن أمامية اسمها، ما بعرف. الكاميرا اللي بتبين يعني الشاشة جنبها. Okay، what the fuck. So هاي كعكة تفاح، لازم تغاروا، لازم تنزل ريتكم ريتكم. وطبعا بما اني بحب افرجيكم شو باكل عشان تغاروا وتصير تريلوا، عمالي باكل شاورما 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 من ابو العبيد، اشي بشهي. وين مكتوب؟ ايوه ابو العبد. وهي اليوم الثامن، لابسين بلوزة ال Source، Source MMA اللي هي النادي اللي كنت اتدرب فيه جوجيتسو، وحرجع قريبا يعني، بس لسه فيش فضاوة. فهلا رايحين احنا نشوف ليث. طبعا اليوم ما اشتغلتش على الفيديو تبع امبارح، لازم انزله اليوم، فحاشتغل على هاد وتبع امبارح بالليل اليوم وانزلهم، يعني انزل تبع امبارح بالليل والصبح بنزل هاد. فمبدئيا تأخرنا شوي على ليث عشان كنت ادور على الهوية ما كنت بلاقيها، بس يعني هيك مبدئيا اكلنا شاورما، نسيت اصور وانا بروح اشتري شاورما. وعملنا شوية meditation، بس ما كانش زي ما بدي، يعني ما قعدت الفترة اللي بدي اياها، بس مش مشكلة، زمان ما عملت meditation. فشوفوا شو بده يصير في باقي اليوم، طبعا راح اكون اصور وبس. Okay، اذا حدا ملاحظ شو مكتوب هون، دمار، oh my God، أمورة الجلزون. King، I'm king of the road. مش طبيعي. بعرفكم يا شباب على أمورة الجلزون. فادي، فادي معنا. شو اخبارك فادي؟ مش حاط فلاش ادوي. كيفك؟ كيف؟ كيفكم؟ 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 انا هسه صاحي من النوم شباب، يعني برضو. سامحوني. ولا اذا بتنزلوا ولا اكيد. ومعنا اليوم عبد الله عصفور. احكي hi عبد الله عصفور بصوتك الغنائي. سلامة. لا بسجل vlogs. هذا ال vlog لطيف زي ما شفته؟ حضرت ال vlogs؟ حضرته ولا لا؟ عليه الطلاق ما حضرت. طب شو رايك فيه وانت مش حاضره؟ حضر له في عنده شيء بجنن. شو رايك فيه وانت مش حاضره؟ شكله زهق. علاء. لا إلي مرتب وبتمنى له كل التوفيق بس. Oh shit. Shit. 1 hour later. واخيرا. خلاص خلصنا؟ سوي لها cut. شو ال cut تسوي؟ الشباب حبوا يساعدوا ويحطوا tip. So يوم تامن خلص من رو vlog. صرنا اسبوع، well خلصنا اسبوع، كان اسبوع حلو. Okay في message، تمام. صرنا اسبوع بنعمل رو vlog، فاشي تمام. طبعا امبارح ما نزلت، فاليوم نزلت انا vlog ين بكون بس. Okay بس okay. فتنسوش subscribe share عشان يشوفوه اصحابكم اللي ما شافوا، لانه الاشي جديد. وضلكم تابعوا، واذا بتستمتعوا احكوا لي وايش حابين نسوي لقدام. فهاد كله بيساعد على تحسين رو vlog ويخليه more entertaining، انه ممتع اكتر. فهو بس، peace.